يقولون أن المدينة التي لا تطل على بحر ليس بها حياة. أهلا بكم في سر جديد من أسرار البحر. أدوار كتير بيقوم بها المعهد القومي لعلوم البحار بالغردقة لحماية البيئة البحرية وإنقاذ بعض الكائنات اللي بتتعرض لحوادث داخل البحر الأحمر. هنتعرف على هذا الدور من خلال لقائنا مع الدكتور أحمد عمر، باحث مساعد أمراض الأسماك بالمعهد. برحب بحضرتك يا دكتور. أهلا بحضرتك. دكتور أحمد، يمكن بنتكلم النهارده على إنقاذ بعض الكائنات البحرية اللي بتتعرض لمخاطر أثناء حياتها في البحر الأحمر، ودوركم في هذا المجال، وإزاي بتحاولوا إن أنتوا تنقذوا البيئة البحرية والكائنات اللي موجودة داخل البحر. حضرتك احنا تلقينا بالامس بلاغ من شمال مدينه سفاجه بوجود سمكه من نوع اسمها شكعه، ده الاسم الدارج في بين الصيادين في منطقه البحر الاحمر. الاسم العلمي بتاعها دايودون هيستريكس، الاسم الانجليزي بتاعها بوركوباين فيش. السمكه دي البلاغ اللي وردنا انها دائمه الطفو على سطح الميه، وهي السمكه دي اصلا في النشاط الطبيعي بتاعها ليلي اكتر، بتبحث عن الغذاء الطبيعي بتاعها عباره عن الرخويات والقشريات في قاع الماء، فبتنزل بالليل بتبحث عن هذه الكائنات وبتغذى عليها، وفي النهار بتريح، بتبقى موجوده في بين الصخور في قاع البحر او على حافه الشعاب المرجانيه. البلاغ اللي وصلنا انها دائمه الطفو على سطح الماء، ومع وجود الجروح وكدمات وتشوه في الذيل، منطقه الذيل، بسبب احتمال ان هم قالوا ان هي عباره عن خبطه من انشطه المراكب والانشطه البحريه في الميه، او ممكن يكون تعرض لافتراس عن طريق الاسماك الاعلى زي التونه او الدولفين او كده. المهم ان احنا وصلنا واخدنا السمكه وفحصناها وجبناها هنا في الحوض، وتلقت العلاج المناسب والعزل، وحالتها حاليا مستقره. يعني الاصابه كانت ايه يا دكتور بالظبط؟ هي الاصابه كانت عباره عن جروح، لان معروف ان السمك بالذات لما بيصاب بجروح بيأثر على حاجه اسمها الاوزمو ريجوليشن، او النظام الاسموزيه، انها تقدر تطفو وفي نفس الوقت تقدر تنتقل الالكترونات من داخل السمكه المياه، فما بتقدرش تتحكم، يبقى في جروح كثيره وخبطات وكدمات في السمكه، ما بتقدرش تتحكم لا في الاسموزيه بتاعتها ولا في الطفو، وده بيأثر على الطفو طبعا، فبتفضل فتره كبيره طافيه وحركه العوم غير طبيعيه ومش قادره تاكل، فقدرنا ان احنا ناخد الحاله ونعزلها وتلقى العلاج المناسب في الاكواريوم. يعني دكتور احمد، يمكن لو نتكلم على سمكه الشكعه واهميتها البيئيه او الاقتصاديه اللي موجوده في البحر الاحمر ونسبه تواجدها قد ايه؟
هي السمكه دي مش ضمن الاسماك النادره او اللي هي في الريد ليست، يعني هي السمكه دي موجوده بكثره في منطقه البحر الاحمر، بس هي القيمه البيئيه بتاعتها او الايكولوجيكال سيستم رول بتاعها انها عباره عن الانترميديت لينك او الرابط الوسيط بين الرخويات والكائنات اللي هي الصغيره والاسماك اللي هي الاكبر زي الدولفين يعني الاسماك الصغيره الرخويات دي هي بتغذى عليها، هي مفترسه للاسماك الرخويات والقشريات الصغيره اللي بتبقى في قاع البحر. اما الاسماك الكبيره زي التونه والدولفين وهكذا دي هي بقى المفترسه للسمكه دي، فهي تعتبر هي اللينك الوسيط بين الحاجتين دول، الاسماك الكبيره والرخويات والاسماك الصغيره. فدي طبعا لها ايه ايكولوجيكال سيستم رول، يعني تبقى عشان يبقى في توازن طبيعي في البيئه لازم الاسماك تبقى موجوده. هي ما لهاش قيمه غذائيه ان البشر بيستخدموها كغذاء، لكن ده القيمه البيئيه ليها دي حاجه. الحاجه الثانيه انها سمكه اتراكتيف للنشاط الغوص والدايفرز، بيشوفوها بحجمها الكبير وشكلها الاتراكتيف، فبيبقى في استمتاع ان الصيادين يشوفوها الغطاسين يشوفوها في الميه. دي حاجه. الحاجه الثالثه بس دي يعني يمكن قلت شويه، كان في صيد جائر ليها فتره من الفترات انها بتستخدم كتوريزم سوفينير، يعني السياح بيجوا بيشوفوها مثلا متحنطه معموله اباجوره او كده، بتبقى هي بتنفخ نفسها كده بطريقه معينه، بتبقى تحط لها لمبه جواها، ده يمكن قل شويه الموضوع ده، لان الصيد بتاعها ممنوع ان هي تستخدم كسوفونير يعني. الاستخدام الشعبي يعني ليها في ناس كتيره بتشوفها بالوضع ده. فتره من فترات يعني كانت كده موجوده، حتى بتتباع على الارصفه وفي محلات السوفونير والبازارات، بس الكلام ده يعني قل دلوقتي انا ما بشوفوش. دكتور احمد، يمكن لو اتكلمنا على الاسماك السامه، ويمكن سمكه الشكعه واحده من هذه الاسماك وتواجدها في البحر الاحمر، وازاي الانسان يقي نفسه من السم بتاع هذه الاسماك. هي السمكه دي اولا السم بتاعها بيبقى موجود متركز في الاعضاء الداخليه زي الكبد والمبايض. فالسمكه دي الصيادين مش بيصيدوها كغذاء يعني في الاسواق، لكن في نفس الوقت موجوده في بعض الدول زي اليابان، بيقدروا في شيفات معينه بيقدروا يعزلوا الاعضاء الداخليه دي قبل تجميدها وكده، بحيث ان السم ما يوصلش من الاعضاء الداخليه للحوم. بس ده مش موجود عندنا في مصر، يعني ما حدش يقدر يقول انا شيف اقدر اعمل الموضوع ده في مصر، فده ممنوع ان هي تتباع في الاسواق. خطوره عاليه. بنسبه خطوره، لانها مش ليها مهاره معينه، ومش اي حد يقدر يعمل الحركه دي، ان هو يقدر يعزل الاعضاء بسرعه قبل ما السم ينتشر في اللحم السمكه. تمام. وغير كده في بعض الانواع بتبقى حتى الجلد بتاعها فيه سم، ما ينفعش تلمسيه، يعني خطورته مش بس في الاعضاء. هم في اليابان بيعرضوها للطهو مباشره اول ما تموت، يعني بتبقى موجوده في الحوض وبيتم على طول التعامل. حيه وبيقطعوها وهي حيه، وبيشيلوا بسرعه جدا في ثواني الاعضاء الداخليه. مجرد ما بتموت السم بينتشر في اللحم كله بتاع السمك. مجرد ما بتموت او تتجمد، يعني ممنوع حتى تحطها في الثلاجه بعد ما تصطاديها، لازم في ثواني الطباخ الماهر بيشيلها في اليابان وبيعزل الاعضاء الداخليه. ده كمان قدام الشخص اللي هياكل. وبيتم، هي حتى ليها اسم مشهور اسمها الفوجو، واكله شعبيه زي السوشي كده لو تعرف، الاكله شعبيه في اليابان، بس طبعا ده هنا مش
احمد، نرجع تاني لمراحل انقاذ سمكه الشكعه اللي حصلت امبارح، ونتكلم على ازاي جبتوها من مكانها لغايه هنا، وايه اللي حصل او الخطوات اللي تمت عشان يتم علاجها وتوصل للاكواريوم هنا الخاص بالمعهد القومي لعلوم البحار في الغردقه. والله احنا اول ما وصلنا كان هي موجوده في منطقه المارينا في خليج سوما، وتم جلب بوكس ايس بوكس يعني مناسب لحجمها، ان حجمها كبير تقريبا 80 سم. ده حجم بالنسبه للسمكه ليها 90 سم، يعني هي قربت للاقصى حجم، يعني هي يعني ممكن 10 سم وتوصل لاقصى حجم ليها. اللي هي عمرها كبير كده. عمرها كبير، وهي اقصى حجم ليها 90 سم اللي هي ما يقارب 33 قدم. المهم ان احنا لما الصيادين بلغونا ان السمكه دي متواجده باستمرار في منطقه المارينا، جبنا البوكس وبسرعه حطيناها في بشباك مخصصه، ما ينفعش نمسكها بايدينا، ان بعض الاسماك بتبقى فيها سم على الجلد غير الشوك. طبعا هي الديفنس ميكانيزم او الاسلوب الدفاعي بتاعها بطريقتين. اول ما بتحس بالخطر بتنفخ نفسها، والاشواك دي بتبقى في الحاله الطبيعيه نايمه مش مفروده. اول ما تحس بالخطر بتقوم نافخه نفسها والاسواك تتفرد، فده بيدي لها حجم للبريديتورز او المفترسين، ان حجم كبير ما يقدروش يبلعوها، اللي هو يعني لو هم الدولفين او الاسماك اللي هي اكبر في حجم الفم ما يخافوا يبلعوها، لان بتبقى ايه يعني كبيره في حجمها، ما يقدروش يبلعوها. فدي بتبقى زي ديفنس ميكانيزم ليها، ان هي تنفخ نفسها وتفرد الاشواك بتاعتها. المهم احنا خدناها، بس هي كانت بحاله اعياء شديده جدا، ما كانش في اي مقاومه لانها كانت طافيه باستمرار على سطح الميه. خدناها بالشباك وحطيناها في الايس بوكس، وبسرعه نقلناها للاكواريوم، لان هي كمان يعني ليها دور انها يعني في بره مصر برضو ليها دور في الاكواريوم كتير، يعني هي بتبقى بيصطادوها بره اكتر للعرض في الاكواريوم. زي ما بقول لك هي اتراكتيف للجمهور واتراكتيف ان الناس تشوفها، فهي يعني وتواجدها في الاكواريوم دي برضو حاجه كويسه انها تبقى الناس تشوفها، واتراكتيف للزوار والجمهور ان هم يشوفوا سمكه زي دي. بعدين تم توجيه العلاج ليها ووضعها مستقره، بدات تنزل. هي الاول كانت طايفه على طول على سطح الميه، بدات دلوقتي تعوم بسلاسه، وبدات وبتستريح هناك كانتش بتنزل خالص على قاع الحوض، على طول طافيه. هنا بدات هي تنزل وترتاح في قاع الحوض وبتعوم بسلاسه. فتره العلاج بتاعتها ممكن تستمر قد ايه يا دكتور؟ يعني في خلال ممكن 5 ايام، بتاخد 5 ايام بس. بعد يعني هي اول 3 ايام بتبقى طبعا ممتنع الاكل، المكان جديد، الحوض جديد، فاول ما تبدا تاكل وتستقر بنبدا نديها العلاج في الاكل. في خلال 5 جرعات في 5 ايام بتبدا الحالات والجروح دي كلها تلتئم. هترجعوه تاني للبيئه البحريه وترجع تبقى طليقه في البحر. هي هنا امن من البحر، لان هنا مفيش بريديتورز ليها. احنا حاطينها في حوض كبير جدا ومساحتها، ومفيش اي بريديتور او مفترس ليها يقدر يضايقها، لان هي دلوقتي في فتره علاج، فما ينفعش نرجعها بسرعه البحر غير لما نطمن، او هي حتى لو هي حالتها هنا مستقره هتفضل هنا. بالظبط. احمد، يمكن بنتكلم هنا على الاكواريوم ودوره في ان انتوا بتوروا الكائنات البحريه او البيئه البحريه لكل الناس الضيوف اللي بيجوا للمعهد القومي لعلوم البحار، وبيبقى عندهم شغف ان هم يشوفوا هذه الكائنات موجوده قدامهم وبتسبح بشكلها الطبيعي. يعني حضرتك ممكن تقول لنا ايه عن هذا الاكواريوم؟ هو الاكواريوم هنا بيضم كذا نوع من الاسماك، في الاسماك العظميه، الاسماك الغضروفيه، الاسماك اللي هي المتداوله في الاسواق، مثلا بنشوفها كتير مثلا في الاسواق، التداول والاكل في الاسواق، الصيد في حلقه السمك، وفي الاسماك الزينه. يعني الاثنين بنقدر نشوفهم هنا. يعني مثلا سمكه زي الشعور، زي الحريد، ده ممكن تشوفيه هنا على الطبيعه هو عايش ازاي. السمك ده بنقدر نشوفه بعد بنشتريه من السوق، بيبقى ما نقدرش نشوف السمك ده على الطبيعه بيتحرك وبنشوفه ازاي. اسماك الزينه طبعا زي الفراشات والاسماك اللي هي الملونه بتاع الاسماك الشعاب المرجانيه دي كلها موجوده هنا. ده طبعا بيساعد ان حتى اللي ما يقدرش يغطس، يعني في ناس كتيره ما بتقدرش، وبالذات الاطفال ما بيقدروش يغطسوا يشوفوا الاسماك الجميله دي والمناظر، الاسماك الشعاب المرجانيه دي على الطبيعه. فالاكواريوم هنا بيوفر لهم ان هو يقدر يشوف الطفل او رحله مدرسيه او اي حد ما يقدرش يغطس يشوف المناظر الجميله دي، يقدر يشوفها في الاحواض هنا. دكتور احمد، لو نتكلم على برضو بعض المواقف الثانيه اللي تعرضت لها هنا في المعهد من انقاذ بعض الكائنات اللي بتتعرض لمخاطر في البحر، وتكلمنا حضرتك عن هذه القصص وازاي يعني تم انقاذ هذا الكائن او غيره او تقديم المعونه للطبيه. جالنا سلحفاه بحريه كانت ملفوف حوالين رجلها ورقبتها بعض الشباك الصيد، وتم انقاذها وهي موجوده الان لها تقريبا 6 اشهر في الحوض، والحمد لله حالتها مستقره. دي احد
الامثله على انقاذ الكائنات البحريه. والسمكه اسمها الستينجري كانت برضو بتشكو منها في بعض الحبال البلاستيكيه ملفوفه على ذيلها، وتم انقاذها وهي موجوده في الحوض وحالتها مستقره الان. ما يفوتناش ان احنا نشيد بالمواطنين بره في مدينه الغردقه، وان هم ازاي بيقدروا هذا الدور اللي بيقوم بيه المعهد، وان هم بيبعتوا لكم البلاغات دي عن الكائنات البحريه اللي ممكن يحسوا ان هي في مشكله او في ازمه عشان تقدموا لهم المساعده. ويمكن ده يعني الموضوع ده بيتكرر بشكل كبير، ان في تواصل كبير ما بين المعهد وما بين المواطنين بره في طبعا هو في تواصل كبير بين المواطنين وحتى الجهات المعنيه الحكوميه او غير الحكوميه. لو في اي شكوى من كائن بحري بيتم التواصل معنا، وبنبعت بسياره ومجموعه من الباحثين يفحصوا الحاله ويحاولوا يساعدوا لو نقدر نساعد الحاله تيجي هنا. وان احنا عندنا هنا غرفه حجر، يعني اي كائن بحري محتاج عنايه، محتاج علاج، تلقي علاج، موجود في الاكواريوم غرفه مخصصه للحجر الحالات اللي محتاجه عنايه. الحالات اول ما بنحس انها مستقره بتنتقل من غرفه الحجر للاحواض. والله هي ارجعها تاني للبيئه البحريه، يعني بتوقف على الحاله اللي هي يعني ممكن حاله في حالات ما ينفعش ترجع، عارفين ان وجودها في الحوض. احنا هنا الحمد لله الحوض مجهزه تماما يعني زي البيئه البحريه بالظبط. لو الحاله تعافت تماما وما فيش اي اثار، يعني مثلا سمكه زي دي مش هينفع نرجعها لان حصل التواء في العمود الفقري، فدي خلاص ما ينفعش. لو هي مثلا حاجه بسيطه ماشي، لكن دي خلاص ما ينفعش نرجعها لانها معرضه للافتراس بسهوله. فهي الاحسن انها تفضل هنا في حوض وتتعرض للجمهور. لو حاجه بسيطه ممكن نرجعها البحر يعني. كل الشكر لكم مشاهدينا، ونلقاكم الأسبوع القادم إن شاء الله في سر جديد من أسرار البحر.